السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري، تحياتي لجميع المتتبعين والمتتبعات داخل وخارج أرض الوطن. هاد الفيديو فيه جوج ديال الجدعات الخوت، خيرات ثلاث الولاد كاينين في الملكية ديال الأخ عبد الهادي صديق مصطفى الفريخات. هما جدعات، وحدة عندها عامين ووحدة يلا كتستربع بالوريقات ديالهم pedigree. اللي بغاهم يتوكل على الله. بالنسبة للسومة ما قال ليش، كاين جوج ديال الجدعات، كاين العنك كاين المادة، او اللي بغاهم يتوكل على الله الخوت. هادشي اللي كاين. المهم حنا اي حاجة توصلنا بها كنبارطاجيو معكم. وبالنسبة للسومة شوفوا الجمال اخوتي، شوفوا الجمال اخوتي. وانت الخيل ظهورها عز وبطونها كنز. توصلنا بجوج المقاطع الفيديو، داز المقطع الاول والمقطع الثاني. والله يسهل على كل واحد الخوت، كل وحده بالفيديو ديالها والوريقات غيبانوا معكم. وهادشي اللي كاين اخوتي، والله يسهل على الجميع. طلبوا الله يسهل على كل واحد ويفتح علينا وعليكم بيبان الخير. خيرات ثلاث الولاد اخ عبد الهادي، والله يسهل على الجميع. هادشي اللي كاين. بالنسبة للسومه راه ما قاليش، تواصلوا معاه والله يسهل على كل واحد. هادشي اللي نطلبو من الله سبحانه وتعالى. المهم جدعات هانتوما شفتوهم، اللوريقات غيبانو معكم في اخر الفيديو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي.